طريه من جوه صح كده اهو. لا الصراحه اهي بصوا يا جماعه، مقرمشه من بره وطريه خالص من جوه اهي. بصوا بصوا من جوه طريه ازاي، بصوا والكاتشب جامد اهي. ايه رايكم؟ احنا هنتعشى هنا ولا هنتغدى ولا ايه رايك بقى؟ قولي بقى الحقيقه. وبابا حطت ايديها وبتبل بالكاتشب، ووعد مدت ايديها، ونوجه مدت ايديها، وانا ماليش نفس امد ايدي انا كمان ولا ايه؟ عارفه.